عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تحياتي لكم متابعينا. اذا ما كنت مشترك بالقناة اشترك وطينا لايك حتى يوصلك كل شيء جديد. كالعادة نغط نغط وبعدين نرجع لكم. شو نسوي؟ لان والله كنا مشغولين كلش وحتى ماكو مجال نجي نصور. اصلا ما كنت انا هنا يعني. حبايبنا ذني طبعا جيت الدنيا مشتعلة، البراجه ماي، لان تدرون مطرت وهن صار لهم تقريبا بالشهر برج ما منظف. انا هم صار لي تقريبا 25 يوم هيك يعني مو هنا. البرج متدمر، هاي حتى نظفته هذا البرج، ذاك اخويا منظفه. لان العنابر طبعا 22 تك على عددهن. حاطين هنا 6 حلات، انا مخلي 6 حلات. قلت لكم خليت 12 تك الي، 12 تك، وقلت لكم 20 تك قلنا نبيعهن. جيت عليهن مبيضات بالقاع ومبيضات بالحلات وقسم من البيض شمارته يعني، بس هاي شفته بالزوية وعفته يعني. كان هنا مبيضات همين. هاي با حبايب، خطية طيور والله كلهن يعني، كلها اكثريتها مطاردة واللي مبيض مبيض واللي ما عنده حله همين ينتظر حله. فاحنا قلت لكم يعني ذن 20 عزلناهن نبيعهن، شو ما اجى نصيبهن. اجى نصيبهن والله مرتين وانا تعاجزت ادزهن يعني صراحة. هذا الفحل الكبير والله ما اعرف شنو مزاوج، بس والله مزاوج هاي الطيرة اللي تشبهها يعني الطويلة. وعندك هنا همين هم جات بيض، هنا يمكن بيض همين، هنا بيضات لو لا لا من بيض. طبعا انا جيت قبل 4 ايام 5 هيك، بس هاي الحلة ما بيها بيض والباقي كلهم بيهن بيض. وين راح البيض ما تعرف. هنا همين دني زوج، هنا همين بيضات. والله هنا كان مبيض اكو، بس ما ادري وين راح البيض. دوف هذا الصدق اللي سويت بيه انت. هاي البيضة شلون قايم اطلع واجد البيضة. شنو من البيضة؟ هاي نشمرها. ذني بقية العنابر وراح هذا اللي لزمناه، هذاك هو هذا اللي لزمناه تذكروه. قسم قال تيدي، وين هذا؟ قسم قالوا يعني تيدي برصاصي، هو تقريبا شكله هيك من المستوردات يعني، لان المطياره كان وحتى شكله ذا عليه يعني مو مال بصراوي، ما اعتقد بصراوي. طلعه شكلته ولا حطيت عليه، هاي اول طلعه له والله. ذني بقيت العنابر، ذني حبايبنا، ذني البقية ما شاء الله. شوف شكلهن شلون نصبتهن شلون حلوة مرتبة. يجيك واحد يدفع لك بين 10 12 13. خليه يا عمي، خليهن، ما عندنا شيء، اكله موجود، ايش عندنا؟ خليهن حالا حال ذنيك. ذني خلصنا من عندهم. انا جبت علاج قبل فترة، القفص شفتوه كان يمكن شادر ابيض، والله البارحة بالليل يلا شلته، فالدنيا حارة وشادر، وهذا اخويا ما يعرف كلش، ما يعرف اخويا يا يابا. فالطيور اغلبيتهن والله مضروبات، هذا المضروب توت وهذا المضروب رمى، الدنيا مشتعلة عندهم. نجيكم خطوة خطوة. هاي هنا ما شاء الله، هاي هنا مفرخه، عندنا هذا الفرخ، هنا هم فرخات اثنين ما شاء الله، وذن عندنا هم واحد، وهنا هم واحد، هذا واحد، هذا ابو رعشه مكسرة. وهنا شنو اكو عندنا؟ هنا هيك كلشي ما عندنا شيء. اي هنا كان عندنا فرخ ومات. وعندنا هنا هم مفرخه، هذا واحد هنا. وش عندنا بعد؟ عندنا هنا هم واحد، هذا واحد. وعندي هنا هم واحد هنا ابو علي، هذا واحد، هذا واحد. تمام. هنا ابيض، هنا ابيض. بعد وين عندي؟ هنا ابيض. بعد يا سيف. تمام، كل شيء بعد ما عندنا. ايش عندنا خساير؟ اويلي ابا الخسائر، ضئم والله. والله الخساير كلها بشفه، وطيرة هذا الفحل بشفه. هذا الفحل طيرته شنو نفسه، ذيك سودة قلمين بس. بيتت عندي اثنيناتهم، بيتن عندي باكتها. هاي حله يمكن واقعه ومحبوسه بيها ومخنوقه وميتة. هاي وحده ايراني من المخاليف، هذا ذيل ازرق، هذا راح لكم فدوه. هذا الفرخ اللي هنا كان، هذا مات. هذا اللي هنا كان مات. بعد وين؟ بعد وين؟ قلنا هنا اكو فرخات مو؟ ايه هنا واحد، هنا واحد. هذا طالع ابيض دارسين، شنو السالفة معود؟ امهاتك باكستانيين تطلع دارسين. هذا شفناه مو؟ هذا قلت الله يطلع عيون بيض. هذا ابوه مجير، هذا ابوه مجير عيون بيض، وامه طيره باكستانيه عيون سود. هذا شو امه هم مفوله، اول مبيض لها وتفريخ لها. راحت امها يمكن هاي، لا مو هاي. هاي امها حطيت لنا علاج. طبعا انا جايب العلاج والله، هذا بلجيكي والله، كيس سوالي خطه والله يمكن 13,000 دينار اشتريته. حطيت لي اياه هسه اليوم، حطيت لهم وجبة، وانا والله بس اليوم وباكر هنا، وبعدين هم نغطي لنا غطه ونرجع لكم. يعني هاي الايرانيات الصفر. عندي ذني زوج بزارق، هذا ما شاء الله الفرخه تذكروا الصلوات شلون طلع يخبل، وهذا ما اعرف شو يصير لخالته مدري عمته، يعني من رسته يعني، بس مو امه ولا ابوه. ايه ايش عندك بعد؟ عندك ذني بعد، ذني زوج. حبايب الايرانيات طبعا اكثريتهن يشلعن، بس اقول لك شنو يشلعن يعني ملعبا، يلعبن قوي. هاي طيره طيار ولعب حلو، طير نايم يعني صار له. هذا ما شاء الله هذا يلعب لعب هم مال اخبال. هذا الازرق، هذا الازرق قبل ما يقدر ينزل ستارة. والله البارحة اجيت هذا لو هذا ان اثنين، هذا يمكن هذا ما يلعب، ما يقدر ينزل من ستارة. حلو. هذا المخلف مالنا هم، هذا عندنا مضرب رمد، هذا مضرب رمد. عندنا اثنين، وعندي هنا عندي ذاك الحبري هم مضرب رماد ثلاثة، وذاك اللي ذاك البزرق الحبر اللي عين السود هم عيونه ما اعرف ايش بيها. ها يا حبايب الحمد لله والشكر. شو نسوي؟ شي يريد يصفى خليه يصفى، والله وعد ما يعني ما عندي قابلية اهتم باي شيء. اللي يريد يموت خليه يموت، انا اكل موجود ومي موجود وجاي اعتني يعني سبحان الله. بعاني اعوذ بالله كلمة ثانية، جاي اقدم لهن يعني اللي اقدر عليه من ناحية العلاج، من ناحية الاكل، من ناحية المي. والله المي كله نظيف، مي نظيف، اكل نظيف، والله ما اشتري الاكل الا النظيف، وتنظيف مستمر، وتدقيق على الطير، متابعه الطير، ايش بيه ما بيه، حط له علاج. عمي ماكو هيك تحط له علاج وتعتني بيه الطير يموت، يعني شو السالفة ما جاي تفتهم. عمي همله والله لا هملهن. هي القفص بعد شهرين 3 اشهر يلا نظفه، المي الا خليه يصير زوزيه، ماكو هيك يعني كارثة، ماكو هيك فيلم. ادري تعتني عليه ويجي. لا ورقبته على مال منو؟ غير اكو سبب. هنا عندي هم مبيضه والله بالقران. هذا هم زين، هذا الفحل حولت فرخة هنا، بركة الله يطلع عاد طيره ويزوج هذا ابوه. هذا عندي، هذا باع عليه، هذا الكارثة هم عينه شوية مرم بس طيبان يعني زين. هذا ما شاء الله عليه، هذا يطلع تك فحل الا عالمي. هذا امهات مبيته اثنيناتن عندي. وين امهاتن؟ وين امهاتن؟ وين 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 وين؟ إيه هذا هنا هذا الحلة. بس اكو هنا واحد لو اثنين. هذا ابوه، هذا ابوه. امه هم box مجيره امه طبعا على حني تنطي هاي امه وعليه، لاني ما شاء الله اثنيناتهم بيتين عندي. عندنا هنا فرخات، هذا واحد، هذا ما شاء الله هذا يعني جهز للمطيار. هذا واحد جهز. هذا طبعا هو لازم من زمان هو يطير عندي، بس ما اعرف ايش خبل علي، ما اعرف. انا هم تركتن هذني هم جاهزات للمطيار، بس سبحان الله انضرب ما عليك اذا يطيبن يعني، مو تقول راح احاول اعالجها. حطيتن علاج با عليه، حطيتلهم علاج وان شاء الله الامور طيبة كلش. الفيديو صار 11 دقيقة، من يقول لي شو السالفة؟ بس انا ما اقدر اطير لكم هسه. لا والله هسه اطير لكم ما يخالف. خلنا نسد البرج. تمام، اصور لكم شوي العنابر. عنابر عندي 20 واحد، هم صاحبي يريد من عندي، راح نخابره. شوف اللي يريده طلع 20، اللي يريده ياخذه، واذا واحد واذا ما يشتري هو كلهن يعني ياخذ له فد 4 ازواج 3 ازواج هيك، ما ياخذ ازيد. فحبايبنا عين اللي اخذهن اخذهن، ما اخذهن 20 تكل، هم اللي يريدهن هم 15,000، اللي يريدهن هم ابيع له اياه. غير هالسعر ما ابيع يعني. انا طبعا هي بسعرهن، لو احط عليهن اعرف احط عليهن اكل ب100,000 هم يبقى سعره واحد، ما انا ما انزل بعد بالسعر. هاي انتهت. هاي جبت لهن والله قونيتين البارحة 114 كيلو جبت لهن اكل، كفيهن 3 اشهر اللي قدام. ايش عندي 3 اشهر؟ شنو لحظة كنت طير غريب، ما ادري شو اطير لك عنابر، ما كله انا اطير وراك. ايه ذن الارافل اصور لكم اياها همين. الارافل قلت لكم اجيت قبل. هذا الماي باع عليه، هذا الماي علاج. هذا شلون؟ هذا عندي من خالص اصور يمه، على قولته شربة خضورات كرفس مسوي له اخضر من كل عقله. هذا البرج هم لازم خطيه يتنظف، لان صار له هواي ما منظف وماطره عليه، فخطيه صار شوية بيه ريحه. حبايبنا خلي برج ذن العنابر حلو على الاكل، ما ياكل، حاطين الاكل ما شنو ما ياكل. خل ابرجهن وراح اطلع بس الايرانيات واطيرهن ونشوف شلون. تحياتي لكم، انتظرونا. لان 17 ايراني طبعا. هاي اول مطيار راح اطيرهن. والله هاي اول مطيار يعني كوم. الدنيا على البقية. ما عليه شيء. يريد يروح، خليه يروح عمي. شنو السالفة؟ راك طلع بوجهه. عشو. والله هاي اول مطيار الهن كلهن. هذا شوف الملعب هذا اكثريتهن يتملعب. ذاك صعد، هذا باعي شوي يتملعب، باعي يلا زين. شو عندنا بعد؟ هذا بوجهه والله واحد، مو هذا طلع بوجهه والله. هذا وين راح؟ هذا حرامات، هذا راسه ذي. لا شوي، لا طيور قال هذه الطيور يرادنهن شوية، يرادنهن دق مرة مرتين يطيرن سوية يلا يستقرن. هذاك واحد طلع بوجهه والله. ايش السالفة؟ الله فضحتونا والله. هوا كلش قوي على طيور باع بس باع الهوا، هوا كلش قوي. طير ما جاي يسيطر لاني راح بوجهه. تعيد السعيد راح تطير كلها. تذكرون حبايب كان عندنا ايرانيات والله كان خوش طيور. وين ذاك هذا؟ لا والله مو هو ذاك يلعب. ايوه هذا الزوج. واحد طلع بوجهه. حلو؟ حلو زين. هذا شنو هذا؟ الثاني واحد طلع قبل منه انا ذاك هو. يا يابا كمل برج صار. هذا واحد راح طلع بوجهه، واحد طلع منه انا بوجهه، هذا الاثنين. والثالث هذا اللي يتملعب ما نزل. هذا يمكن هذا اللي شو شوفه يلعب لو لا. هذا إن عندي انا اكثر من واحد راسيته. هذا هاي طيره والله اعرف هذا. هاي الطيرة لا مو هاي، مو اللي بصبغه. اللي راسه ديل هم طلع همنا. انا ايش راح؟ لان ثلاثة راحن. يلا الحمد لله وشكر ثلاثة. خل نزلنا بس خل نشوف بلكت الله نازلات، لان انا ما انتبهت عليه زين. بس انا متاكد واحد هذاك لحد موجود، والثاني واحد منا طلع، واحد طلع منا اثنين، وهذا الثالث طلع منا. اختصر الكلام. باعي هذا، باعي هذا، ما عليه ما يقدر ينزل، يعني يضل يلعب. يلعب عادي من يقول لي طاشت. عم باين هو بس ما. عمي شلعته مال طير، تقول له يلعب 50 لعبه وينزل. هاي يلعب والله مزين، ما خجلنا. هسه ذن 2 4 6 8 10 12 13 واحد، واني مطلع 17 13 14 15 بعد الزوج. ذاك واحد، ذاك واحد، تمام الامور طيبة. ذاك واحد نازل، هذا اللي يلعب. بس والله واحد طلع بوجهه، لا يمنى ولا يسرى، طلع بوجهه ذاك واحد حاطه هناك. بس هذا يتملعب وينه؟ والله حتى ما اعرف. هو عندي هذا اسود، هذا 1 2 3 ذي الاسود، هذا 4. بس يا هو كان يتملعب ما اعرف. لان حبايبنا. طلع التور شويه. هو صار الفيديو طويل طويل. ها هي، طلع ذني شويه وها هي ونقفل بعد ما. يلا حبايب، ان شاء الله اليوم فيديو عجبكم. تحياتي وحب للجميع، مع السلامه.